طيب دكتور، يمكن من أشهر أعراض فيروس كورونا هي الكحة، وتحديدا الكحة الناشفة. دلوقتي الناس مع أي كحة بيكحوها الدنيا بتتوتر خالص، نقدر نطمنهم بإيه أو نقول لهم إيه؟ هو طبعا السعال المفاجئ، يعني مرة واحدة كده جالك كحة، ده بيبقى دليل ان انت مصاب بنزلة برد، انفلونزا. بس عادة ما هواش علامة لأمراض خطيرة يعني. يعني مش هيستدعي تدخل الطبيب بتاعك، فما تقلقش. يعني الطبيعي انك تكح شويه برد هيخلوك تكح، ده اساسي يعني. احنا كده كده شهر 4 ده و3 كلنا بنكح، فما تخافوش. يعني لازم يكون عندنا قيم. اعرف انت في شهر كام دلوقتي، انت في شهر تغير الفصول، افتكروا ده بالظبط. وفي تراب في الجو، تراب في الجو، مسببات الحساسيه موجوده كده. تبدا تقلق امتى؟ ايوه. او يحصل قلق امتى؟ لما بيبقى بقى الاعراض شديده قوي، دي ساعتها بتبقى مؤشر لالتهاب رئوي بعيد الشر، او التهاب القصبات الهوائيه، او على اسوأ الظروف بعيد الشر كورونا. طيب القلق امتى؟ لما يبقى مثلا خروج بلغم مع دم، ده مؤشر لحاجات زي التهاب رئوي. ممكن البلغم لونه داكن قوي، ماشي، ده برضو مش كورونا، ده حاجات خاصه بالالتهابات الشعب الهوائيه، ممكن محتاجه مضاد حيوي بس تحت اشراف الطبيب. لما يبقى في ضيق بقى، تنفس شديد، زرقان في الشفايف، ساعتها بقى نقلق من كورونا، بس بتبقى ساعتها سعال جاف مش ببلغم. هي دي اللي تبدا تحاول تتواصل مع الطبيب بتاعك. انما بقى مفيش دم مع المخاط، مفيش مخاط لونه داكن قوي، مفيش ضيق تنفس، مفيش ريقك مش ناشف قوي، ريقك مش ناشف قوي، تمام. الاعراض اللي عليك كحه عاديه، شويه بلغم، دول عليك تعالجهم في البيت بالوصفات المنزليه عاديه خالص. طب زي يا دكتور؟ حاجات سخنه، حاجات مشروبات سخنه، اللي هو العسل النحل، ممكن كمان حتى الاستحلاب نفسه بتاع الحلق، ده حاجه مرطبه للحلق. الموضوع الأطعمة بصفة عامة، الحاجات اللي هي بتزود المناعة والسوائل السخنة والكلام ده. احنا أهم حاجة لما نيجي ناخد أدوية كحة من الصيدلية، نبص على الحاجات العشبية لو أنت هتاخدها من نفسك، الحاجات اللي هي فيها مثلا خلاصة العرقسوس، خلاصة الشمر، خلاصة الجوافة، الحاجات الطبيعية دي. ما تاخدش الأدوية اللي هي الكيميائية إلا بإشراف الطبيب، لأنها ليها موانع استعمال كتير، ومش كل الناس بتاخدها، وليها أعراض جانبية كتير. فخليك في الحاجات الطبيعية. نفتكر دايما ان المفروض الغبار وحبوب اللقاح الايام دي والمسببات الحساسيه ممكن تكون هي السبب بتاعه الكحه، وخاصه الناس اللي بيشتكوا من حساسيه الصدر، فمش تهاجم الشعب الهوائيه بشكل كبير. فما تخافوش. يعني الموضوع يعني في حالات معينه بس اللي تقلق منها، لو ضيق تنفس جامد، ازرقاء في شفايفك زرقاء، دي بقى الاعراض اللي تخاف منها. انما الكحه العابره دي ما تخافوش منها، ما تقلقوش ان شاء الله.